السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة الدائرة الزرقاء. معنا هنا في دائرتين صغيرتين، هنا مساحة كل منهما 1 سنتيمتر. دائرة صغيرة تمس دائرة صغيرة أخرى، مساحة كل منهما معلوم، كل واحدة 1 سنتيمتر. وفي دائرة أخرى كبيرة تمس الدائرة الصغيرة أيضا غير معلوم مساحتها. وفي هنا من المركز الدائرة الصغرى هنا في مماس، هنا خرج منها هنا نصف القطر وخرج إلى مماس للدائرة الكبيرة في الأعلى ومماس آخر. المطلوب طبعا إيجاد مساحة الدائرة الزرقاء. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة، ورجاء إعطاء اللايك ومشاركة الفيديو لتعم الفائدة على الجميع. في بداية الأمر طبعا نحن نعلم أن مساحة الدائرة بتساوي باي ار تربيع. باي ار تربيع بتساوي 1 للدائرة الصغيرة اللي هي الأولى، والتانية نفس الفكرة. طبعا هنا نصف القطر بيكون ار سمول، والدائرة الكبرى غير معلومة. طبعا المطلوب إيجاد مساحتها، وهنرمز لنصف القطر ار كابيتال، يبقى باي ار كابيتال دي مطلوب إيجاد مساحتها. طيب أنا هنا هبتدي إن أنا من مراكز الدائرة هبتدي أوصل لمركز الدائرة الكبيرة اللي هي الدائرة الزرقاء. وهنا طبعا الدائرة الكبيرة المركز نص القطر ار كابيتال، ادي نص قطر وادي نص قطر، ونفس الشيء هنا في الدائرة الصغيرة دي نص قطر ونص قطر، يعني نعمل قطر كامل، وهنا نص قطر. يبقى بالتالي بوصل ايه هنا انصاف الاقطار كلها، وبالتالي مع المماس اللي بره ده وهنا الشكل ده اصبح معاك تكون ايه كما ترى مثلث. هنا تكون مثلث كبير اهو، ومثلث ايضا صغير في الداخل. تمام. فبالتالي انا خدت الشكل المثلث هنا في الخارج اهو كما نرى امامنا. هنا الجزء اللي تحت ده كان ار وار، يعني 2 ار اهو، والجزء التاني ده عبارة عن الار كابيتال زائد الار سمول. فهنا وده طبعا ار الكابيتال، يعني الجزء اللي تحت لو جيت تحسب الضلع اللي تحت ده هيكون 3 ار سمول زائد ار كابيتال. اصبح معاك المثلثين دول، هنا مثلث كبير وفي الداخل مثلث صغير. طبعا في عمليه تناسب ما بينهم، فننزل من خلال التناسب لان المثلثين دول متشابهين، فهناخد منهم عمليه ايه تناسب. يعني من المثلث الصغير هنا اللي احنا محددينه ده اللي باللون الاخضر ده، هيكون معانا هنا 1 ار، اللي هو 1 على 2 ار. هنا الجزء ده 1 لان ده ار، يعني 1 ار على 2 ار. تمام. بتساوي من المثلث الكبير التاني ده هناخد منه ايه؟ هناخد منه الار كابيتال اهو، على تحت ايه الار كابيتال زائد 3 ار. هنا 3 ايه ار، لان كان طبعا هنا ار وار 3 اهم، 3 ار سمول زائد الار كابيتال اللي هو الضلع الكبير. طبعا نختصر الار دي الصغيرة سمول مع الار سمول، يبقى فوق هنا هيكون 1 وتحت 2، يعني دي نصف. يعني هنا فوق نصف زي ما قلنا، وهنا ار على ار زائد 3 ار. طبعا طرفين في وسطين، فهيكون معانا الاتنين تتضرب في الار، يعني 2 ار بتساوي هنا الواحد يتضرب في العدد ده يبقى في الار زائد 3 ار. هنا باختصار ناقص ار وهنا ناقص ار عشان الاتنين دول بالسلامة يروحوا، يبقى هنا عندك 2 ار ناقص ار، يبقى ار بتساوي 3 ار سمول. طب ما تيجي ان احنا نربع، لان انت طبعا بتحتاج الار تربيع عشان في مساحة الدايرة بتكون باي ار تربيع. لو ربعت يبقى دي ار تربيع، وتربع دي اهي تربيع، يبقى ار تربيع زي ما هي هنا، وهنا نربع يبقى الثلاثة دي تربيع، وهنا ار سمول دي تبقى تربيع ايضا. يعني هيكون هنا معاك التلاتة تربيع، يعني دي 9 ار تربيع. يبقى اذا هنضيف لها الباي للطرفين، هيكون هنا كما نرى امامنا، لان مساحة الدايرة طبعا باي ار تربيع. وطبعا احنا عارفين ان الار موجودة بقيمتها بايه؟ بواحد، هي معطاة من المعطيات في الاول، يبقى الواحد تربيع يعني واحد، يعني 9 في 1 ب9.
يعني إذا باي ار تربيع، ار اسمه ار كابيتال طبعا تربيع، طلعت بكام؟ ب9. يبقى المساحة الدايرة الصغيرة ب1، والمساحة الدايرة التانية هتكون قيمتها 9 سنتيمتر مربع، أو على حسب الوحدة المعطاة لديك. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.